Vlog تاع اليوم حنديكم فيه معايا الى اسطنبول. واخيرا راني رايحة لاسطنبول. هذا شحال ونقول نروح ما نروحش نروح، ما عرفتش هذاك ال voyage تاع la dernière minute y a pas mieux. انا نقول لكم كي تحبوا تفواياجيو ما ديروش programme، ما توجدوا والو، خلوا حتى الدقيقة الاخرانية ويجيكم حلو. Donc بلا ما نطول عليكم اكثر من هكذا، ان شاء الله يعجبكم ال vlog. على كل حال مش حندير واحد، انا حندير 5 ولا 6. ما درت ريحه، ماما درت ريحه parce que قاعدة ma cousine منا، المهم مش بزاف. Alors واش حبيت نقول لكم، restez branchés، ما تنساوش الاشتراك في القناة وتفعيل الجرس وال like باش تدعموني. وكما قلت لكم حندير لكم سلسلة تاع les vlogs، نسيي partager معاكم كاع les vacances تاعنا. وهذا ما كان. دوكا وين رانا؟ والله ما نكذب عليكم، على بالي بلي انا راني في السما وتحت كاين غير الماء. Voilà. عاودت وليت ليكم بصح غدا من داك ومنا من البوسفور. Alors دخلنا البارح كيما شفتوا، ما دخلناش بكري، دخلنا 200 بلايا l'hôtel. من بعد دوشنا بدلنا خرجنا تعشينا، بارطاجيت شوية في انستغرام. تما اللي مايش تبعني في انستغرام ما يتراطي هاد les séjours تاع الترك. ومن بعد تيك درت لكم live صغيور تانيك، نخليكم الانستغرام تاعي لهنا اذا ما كنتش تتبعوني. قلت لكم ومن بعد هذيك طلعنا رقدنا، غير تعشينا طلعنا رقدنا. حنا فيه ماشي بعيد على البلاصة اللي رانا فيها. ومن بعد l'excursion الاولانية خرجونا في هاد le bateau كيما شفتوا، وراونا اسطنبول القديمة اسطنبول الجديدة باش ما نغلطش. وحنروحو دوكا واقيلا نروحو وين داروا مهند، وين فيلماو هذاك المسلسل تاع مهند ونور. على كل حال اقعدوا معايا، حيكونوا les vlogs.